لأنه التراث جزء من الذاكرة، قرر فريق ذاكرة لبنان يخصص كم حلقة على تراث البلد. اليوم عم نحكي عن التراث اللبناني وأي قوانين بيحموه. في معنا اليوم الأستاذ عبد الحليم جبر، أستاذ بجامعة الكاثوليك وكمان باللجنة الاستشارية بوزارة الثقافة من 2014، وأستاذ فضل داغر نعرفه بذاكرة لبنان، مهندس مخصص باستعادة البيوت القديمة. أساتذة، بس تنبلش بطريقة عامة، شو هو التراث؟ وليه مهم التراث؟ يعني بنحكي نسمع بلبنان بنحكي بالبيوت القديمة، بنحكي بالموسيقى، بنحكي بالأكل، بس إذا ما ناخد وصف معين، شو هو التراث؟ إذا بدنا نحكي بالتراث الثابت اللي هو بيشمل التراث الطبيعي والتراث العمراني المبني، هو بالمفهوم الأشمل هو اللي ما فينا ننجو هلا لأسباب اقتصادية أو بسبب تغيير التقنيات أو تغيير الذوق أو طريقة الحياة. كل شيء انعمل وما مش منطقي أو ما ممكن ينعمل هلا برأيي تراث، بس كمان في تفصيل أكثر. أي التراث هو الإرث معناتها يلي عم نورثه من أهلنا، يلي أهلنا سلمونا إياه ومفروض نحن نسلمه لأولادنا من بعد. فبمنطق الوطن إجمالا البلد بيكون في شيء اسمه تراث يلي هو بيتعلق بثقافة كل أبناء الوطن، كلهم بيلتقوا فيه وبيعتبروه انه قسم من تاريخهم الثقافي، وهالقسم الاساسي يلي بيميزهم عن غير بلدان مفروض كمان يسلموه لاولادهم، وبيبقى واكيد بيختلف، يعني مش منا شغله ثابته بالوقت. اوكي، يعني اليوم اذا عم نحكي عن التراث اللبناني، يعني عم نحكي عن التراث اللي عمره من 1920، او نرجع كمان من قبل يكون في وطن لبنان، لانه نسمع بنقاشات انه لا، تراث مش من زمان، في اثار وفي تراث. كيف فينا نحدد الفرق؟ كيف فيه البلد يستفيد من هالتراث؟ بالمفهوم القانوني الحالي الآثار هي كل شيء لحد 1750 1700 وكل شيء قديم اللي هو بس بعده عايش يعتبر تراثي مش أثري. وبس للأسف القانون هيدا بيرجع لسنة 1933، معناتها واقف مفهوم التراث بين 1700 و 1933. يعني إذا بدي أتوسع بالفكرة اللي قالها فضله قبل، أنا برأيي كل شيء وصل لتكوين لبنان هو جزء من تراثه، من ما قبل أي عصر الواحد بده لحد ما تكون لبنان، وكمان أول ما صار لبنان دولي وبلش ينتج أشياء وما بقى فينا نعمل مثلها. يعني العمارة الحديثة اللي انعملت بعد الاستقلال، بعتقد فضل بيوافق معي كمان، هيدي تراث صارت. اكيد، خاصه انه صار مرق زمن طويل من وقت الاستقلال لهلا. التراث له علاقه بالتاريخ. اوكي، نحن بلبنان اجمالا اذا بدك كل واحد عنده ارث بيعترف فيه، وبس الارث الطاغي على الجو العام هو الارث الطائفي والارث السياسي، يلي هون ما فيك تناقشهم. مع انه تراث الثقافه كل واحد بيقدر يكون عنده راي بالموضوع وبيقتنع، بس هذا الموضوع الاساسي بكل العمليه، انه اكيد مش عم نقول انه ارث الطائفي او ارث السياسي ما له علاقه بالثقافه، لهم علاقه بالثقافه، انما نحن هون في شيء ثابت وجامد، وفي شيء بالعكس ما عم نعترف فيه يلي هو الارث الثقافي المبني. ليش؟ لانه عنده كمان صله بالاقتصاد. اوكي، يعني التراث اليوم المبني كيف فينا نستفيد منه، او المبني او الثابت كيف فينا نستفيد منه اليوم كبلد؟ عم تقول في علاقه اقتصاديه، ما فيه لبنان يستفيد بتراثه؟ هديك ما حكينا عن البيت القديم، البيت البيروتي او البيت الجبلي. في كمان نسمع وين معروف وين ما كان، بعلبك وبيت الدين، وبيجوا
بيجوا السواح تيزوروا بعلبك وبيت الدين وسوق جبال القديم. ما فينا نستفيد اليوم كبلد من التراث الثابت؟ اكيد في بلدان كتير اقتصادها ماشي على السياحه، وهالبلدان اجمالا بالعالم القديم، يعني حوالي البحر المتوسط والشرق، من اكيد من مصر، بتبلش بمصر اللي اقتصادها ماشي، اساس الاقتصاد بمصر السياحه كثير مهمه فيه. ايطاليا طبعا، فرنسا طبعا. وهون بنحكي عن التراث على صعيد اوسع، يلي منه بس التراث المبني او التراث الثقافي، بس الثقافه بفوت فيها كمان الاكل، بفوت فيها عده تقاليد بتفوت بهالجو. فطبعا لبنان كان عنده مجال يكون عنده هالثقل السياحي من خلال التراث تبعه، اوكي، وبنرجع نقول التراث شامل. بس حتى يعني كثير مهم للسياحة يعني بالمطلق. يعني يمكن السياحة بتجي على أول تشيك إنه ليش التراث مهم، بس التراث مهم كمان لإلنا لأهل البلد. هو يا بيعطينا نوع من الفهم لتاريخنا، يا بيعطينا نوع من الانتماء. يعني مثلا طاحوني أو معصر زيتون، هلا أنا بالنسبة لي الزيتون شغلة بشتري من السوبر ماركت يمكن، بس اللي بيشوف معصرة زيتون بالشويفات أو بالكورة بيفهم علاقة الزيتون والزيت بالتاريخ وبهلا بالاقتصاد. هلا مطبعة مثلا إذا بنفكر ببيروت، الإمبريميري كاثوليك بالأشرفية، أول مطبعة يمكن لا مش اول مطبعه، بس هيدي مطبعه اكيد موجوده من 1876. جزء من هيدي قبل الاستقلال، جزء من تاريخنا، جزء من تاريخ الشرق. معمل البيرة اللي كان بمار مخايل اللي تهدم السنة الماضية أو من سنتين، أول معمل بيرة بالشرق، هيدا تراث. يعني نحن يمكن بلبنان عنا نبيت وعنا عرق، بس إنه البيرة صارت جزء من تراثنا الحديث. بقى هيدا مهم كمان، مع إنه باطون ومع إنه مكانات وكل شيء ولا شو، هيدا بس إنه إيه. يعني اللي عم بيقوله عبد الحليم مهم، انه ما لازم ندمج التراث بالجمال، ما له علاقه بالجمال، له علاقه بالهويه وبالتاريخ. هلا حكيت عن معمل البيرة بمرب خايل اللي عمر، مش هو الوحيد. يعني بنسمع ببيوت كل فترة، بنسمع بنشوف على الانستغرام على فيسبوك الناشطين اللي بيركضوا كمان يوقفوا تدمير بيت او دهم بيت، تتدخل وزارة الثقافة وحاكم بيروت شو في قوانين اليوم بيحموا هالبيوت او هالبنايات القديمة او هالمعمل؟ اذا بناخذ البراسي دو لوفون، شو هن القوانين او اذا مش قانون، اذا وزاره ثقافه بتحميه؟ شو عنا بلبنان معقول يحمي هالتراث الثابت؟ الوضع ما بيطمن. هو اذا بدك موضوع الشغل على التراث، وخاصه تراث بيروت، ليش؟ لانه بيروت اقتصاديا هي العاصمه، وهون عندك ثقل اقتصادي كثير مهم، فالتراث نوعا ما السوق العقاري اذا بدك ضد التراث، والقانون ضد التراث، والقانون طبعا ضد قانون التراث. البناء، التنظيم المدني بيشجع على البناء ليعلي الكثافة. يعني أرض فيها مبنى 3 طوابق، القانون بيسمح لك تعمل 15 طابق. شو بده يضل من التراث إذا ما في شيء مقابل القانون يحميه؟ فهون بس تنقول انه الشغل على التراث ببيروت وبمفهوم الاراضي اللبنانيه كلها بلش من بعد الحرب بال 1995 على ايام وزير الثقافه، اول وزير ثقافه الاستاذ ميشيل قدي، يلي هو اول واحد انشا مبدا انه نعم نحمي هالاحياء القديمه وهالبيوت القديمه. انما اكيد صار في صراعات وصار في نقاش كثير على موضوع شو لازم ينحمى ومن امتى ولا امتى واي نوع وكذا، وشو قيمته الاقتصاديه وشو قيمته الفنيه وشو قيمته الجماليه. هون بنرجع مثل ما قال عبد الحليم على موضوع الهويه.
هي موضوع بالنهاية أكيد غير الجمال وكل المعايير الثانية في هوية لبنان يلي داخل بهالتراث. فالشغل بلش بال 95 إنما اليوم نحن بال 2020 لحديث اليوم قانون التراث يلي بيسمح انه ينحمى هالتراث بمعايير معينه بعد موجود بس ما تصوت عليه. خلي عبد الحليم يحكي يفصل. الإشكالية الكبيرة إنه نحن هلا بال 2020 عم نجرب نحمي التراث بموجب قانون من أكثر من 100 سنة، أقل من 85 سنة، سنة 33. تقريبا مستحيل. القانون القديم اللي بعده قائم بيفترض إنه الدولة غنية، مفهوم التراث أضيق، وإنه في دولة غنية وقوية قادرة تفرض حماية. طبعا نحن بجو تشعب مفهوم التراث ليشمل مش بس الاشياء الكبيره المونيومنتال القصوره، حتى الاحياء الشعبيه، البساتين، الحوش بقلب المدينه او براتها، هيدا كله صار جزء من التراث. شو بدك تعود لتعود؟ يعني هيدا مفهوم انه تعالوا عودوا لنا لنحمي اللي اساسه بالقانون القديم ما بيمشي هلا. بقى نحن هلا وقت اللي صار في القانون بوش السوق العقاريه بدك تفوت بصلب اللعبه انه اذا العقار اللي بدك تحميه له قيمه، وخلينا نكون صريحين يعني معظم القيمه الاقتصاديه للمجتمع اللبناني بشكل عام، المجتمع ببيروت، هي بالعقارات. يعني في كتير ناس عندهم املاك ما عندهم سيوله، فظلم انك تيجي تجمد لهم وخلص ما فيكم تعملوا شيء. اللي جربنا بلشنا من سنة يمكن من 98 نحكي بمبدأ نقل عام للاستثمار، اللي هو طبعا في كتير نقاش عليه، بس خلاصته انه في ثروة كامنة بقلب هالعقار بدك تحولها لسيولة، خصوصا وقت تتشعب الإرث للعقار الواحد. يعني في 10 ورثة لعقار واحد بدهم يشوفوا كيف يدبروا حالهم. ناس بياخدوا بيضلوا بالملك وناس بياخدوا مصاري. فهيدي الفكرة انك تقدر تتفرغ عن القيمة التطويرية اللي قانون البناء بيسمح لك وبيشجعك تعملها بغض النظر عن السوق، صار فيك تبيعها وتضلك مالك. هيدي اهميته. يعني صار فيني بيع وضل مالك. هذا هو المشروع القانون عم تشتغلوا عليه من 2014 اللي بعد لهلا ما تصوت. لا ما هي مش الموضوع. هيدا أداة قانونية بقلب القانون، بس هو أشمل. هو فيك تبيع اليوم، فيك تبيع العقار تبعك حتى إذا كان مصنف تراثي، أوكي فيك تبيعه ما في شيء بيمنع، الملك محفوظ. إنما ما فيك تبني عليه، معناتها ما فيك تستعمل عامل الاستثمار يلي قانون البناء بيسمح لك فيه. وهون صاحب الملك عم يشوف إنه عنده خسارة بهالموضوع، لأنه مش عم يقدر يطور هالعقار تا يوصل على هالعامل الاستثمار يلي القانون بحق له فيه. مبدأ قانون التراث الجديد يلي مطروح اليوم صار بمجلس النواب ومفروض نتأمل إنه ما يطول كثير تيصوتوا عليه. مبدأ هالقانون هو التعويض من خلال نقل عامل الاستثمار. معناتها عبد الحليم عنده بيت معتبر تراثي ما له حق يزيد عليه استثمار ومجبور يحافظ عليه هو وعائلته، مجبورين يحافظوا عليه، وما عندنا فلوس وما عندهم فلوس. عندك فلوس او ما عندك فلوس، خلينا نعتبر انه ما لها عليه. بس في قيمه بهالعقار، هالقيمه هيدي انا بدي خليك مالك بهالعقار، وحتى اذا بدك تبيعه بعدين تفضل بيعه. انما عامل الاستثمار تنقول لك حق 15 طابق واليوم موجودين 3 طوابق، هال10 طوابق او 12 طابق يلي اليوم مش عم تقدر تبنيهم بسمح لك هالامتار المربعه تبيعها برات عقارك بمنطقه ثانيه، اكيد ضمن دراسه شامله لتطوير بيروت. يعني ما فيك تكبها كيف ما كان وين ما كان، في ضوابط، يعني نقل محدد ومحدود وضمن قانون البناء، يعني ما فيك تتجاوز قانون البناء الحالي. فالموضوع هو تعويض من خلال تأمين سيولة ما تطلع من الدولة، لأنه الدولة ما عندها السيولة، ما عندها الإمكانيات. وبما أنه اللبنانيين معودين على كل حال هن تجار معودين يتاجروا بين بعضهم، بتصير العملية تجارة بين بعضهم، بيشتري منك أمتار بزيدهم على العقار تبعي،
انت ساعتها فيك تحافظ على المبنى تبعك، وانا بذات الوقت بكون استفدت نسبيا لانه زدت الاستثمار على عقاري. يعني انا اليوم اذا عندي بيت قديم ببيع الطابق اللي كان فيه اللي كان المفروض عمره بسمع عن مرته ببيع اشرح لك اياها هيك. بيع حقه. هيدا بيع البيت، حقه. هيدا البيت القديم، وهيدا حق الاستثمار اللي ما انعمل، يعني انا فيني بيع هلا هاي الشقفه وهيدا اللي منا العقار، موجوده. هيدا العقار الجديد. اوكي، فينا ننقل هيدا، نبيع هيدا ننقله لهون، شرط انه هيدا بيتحمل، وهيدا بعد لا تغير هو ولا تغيروا ملكيه. اكيد ضمن الضوابط انا عم حافظ على بيت قديم، بدي حافظ كمان على الحي تبعه، يعني من محيطه، مش هو لوحده، ما في شيء مستقل من محيطه، فلازم يكون ضمن محيطه له اهميته، مثل ما الامطار اللي نقلناها على منطقه ثانيه كمان ضمن المنطق او ضمن المحيط لازم تكون كمان ما تنزع المحيط الثاني، لانه هالامطار اللي عم ننقلها اليوم من هلا ل 50 سنه هي بتصير تراث كمان. يعني بهالمشروع القانون الدولة ما بتدفع هي، بس مفروض تراقب اللبنانية الأملاك الخاصة وقت عم بيتنقلوا، هي بتراقب إنه ما يصير في ما ينتزع الحي التراثي والحي الجديد اللي في مفروض. كثير شغل، في شغل من ناحية المهل القانونية، في شغل من ناحية أي تراث وأي لا، في شغل من ناحية تطبيق قانون البناء، إنه ما عم تنقل أكثر من ما العقار اللي عم تنقله عليه بيتحمل. يعني يعني في كل الإدارات، وزارة المالية والتنظيم المدني محافظه بيروت وبلديه بيروت كله، مش بس بيروت يعني البلديات المعنية كلهم عندهم شغل بتطبيق هالقانون، بس التوليفة طلعت من وزارة الثقافة بالتنسيق مع باستشارة التنظيم المدني بتفاصيل القانون، وباستشارة مجلس الشورى الدولي، إداريين سابقين، محافظ سابق إلى آخره، لا كيف ممكن يتطبق هالشيء بدون ما يتنافر مع قوانين تانية. بالنهاية أي قانون جديد بيجي بده ينسجم مع الموجود، ما بده يعمل يكون على خلاف معه. استاذ داغر حكيت قبل انه البيت المصنف، مين بيصنف بيت وكم بيت اليوم مصنف ببيروت او بلبنان؟ موضوع التصنيف محدد بقانون 1933 على ايام الانتداب الفرنسي، يلي بيسمح للدوله اللبنانيه، ما كان في بوقتها وزاره ثقافه، اليوم صار في وزاره ثقافه، فاليوم وزاره الثقافه هي المسؤوله، وبوقتها كان في مديريه الاثار يلي كانت تصنف مبنى تعتبره مبنى تراثي، اوكي، اثري تراثي، معناتها انه المالكين اذا تصنف تراثي اثري، المالكين بيقبضوا تعويض من الدوله لحتى يحافظوا على الملك، فأو الدوله اللبنانيه بدها تستملك، معناتها بتدفع تشتري هالعقار وهي بتصير مسؤوله عنه مثل قصر بيت الدين مثلا، اوكي، او بدها تساعد الملاكي الشراكة 50%. ما بعرف التفاصيل بيتشافوا بالقانون، بدها تساعد الملاكي لحمايه هالمبنى ولا ترميم هالمبنى والمحافظه عليه. اكيد مثل ما قال عبد الحليم بال 1933 كان الوضع مختلف، كانت الدوله غنيه، كان في كثافه سكانيه اقل بكثير، والمبدا التراث بوقتها كنا عم نحكي كمان انه حتى البيوت اللي اليوم عم نعتبرها تراثيه اللي هي على اواخر العصر العثماني كانت بوقتها بعدها جديده، يعني عمر 10 سنين، عرفت كيف؟ منا معتبره بعد انه فايته بالتراث وبالارث، وهذا كان المحيط وكانت الطبيعه بعدها محفوظ عليها، ما كان اجى النسيج العمراني الجديد يلي مسح كل شيء. اليوم من بعد الحرب الاهليه، من بعد 30 سنه استثمار، يعني صار الاقتصاد اللبناني ماشي على استثمار الاراضي، هذا كان اذا بدك النمط الاقتصادي الاساسي بين 30 سنه اللي من بعد الحرب، كانت استثمار اراضي وزياده عامل الاستثمار، عمر وبيع، هيك ماشي. فكل هالمبادئ هيدي اليوم اكيد تجعل انه ما بقى فينا نقول بدنا نصنف على العمياني، ليش؟ لانه الدوله ما عندها مجال ولا تساعد ولا تستملك،
مين؟ بكل بساطه. شو معناتها مصنف؟ هلا بمفهوم الناس اذا وزاره الثقافه منعتك تهدم مبنى، الناس بيقولوا لك صنفوه، هن ما بيكون مصنف تقنيا، منه مصنف، انما محمي بس لازم يتلاقي له اطار معين للحمايه. هالاطار المعين للحمايه اللي هو ضمن القانون بعد ما انوجد لليوم، يعني موجود نص القانون، مشروع القانون، انما طالما ما تصوت عليه وطالما ما صار في مارسين تطبيقيه عليه ما بنكون وصلنا لنتيجه. معناتها طريق طويله مثل ما قلت لك، يعني بلشنا بال 95، يعني من 25 سنه، بعدنا اليوم مش رح نقول على الصفر بس انه تقدمنا. واخر سؤال، حكيتوا كذا مره عن بلديه بيروت ومحافظه بيروت، وهو القانون منه بس لبيروت، هو قانون للبنان، نعم. بس ليه دغري بنركز على بيروت؟ الضغط العقاري بكل بساطه. كمان لانه بيروت مدينه فيها كثير عقارات والعقار غالي. لانه العقار غالي ولانه قانون البناء بيسمح بكثافه اعلى من اي محل ثاني. ما هذا الموضوع هون، هيدي القصه، انه اليوم اذا عندك انت بيت قديم 3 طوابق بمنطقه ريفيه، على كل حال اذا بدك تهده ما فيك تعمر اكثر من 3 طوابق محله. بينما اذا كنت ببيروت، وبيروت هون مثل ما قال عبد الحليم كثافه اللي فيك تبنيها كثير كثير عاليه بالنسبه للعقار تبعك، يعني بوسط بيروت وما حوالي وسط بيروت فيك توصل اليوم بالبناء لتقريبا بين 9 مرات مساحه الارض. مثل نيويورك، عم نحكي مثل كثافه نيويورك، بعد ما شفناها بس على الخرائط فيك توصل لهالكثافه. وعلى كل حال بتشوفوا شوي هالبنايات كيف عم تعلى زياده وعم تنصح مع الوقت، يعني من 10 سنين لهلا قديش صار في بنايات عاليه بلبنان. فبيروت فيها ضغط كثير. برات بيروت اذا عم نحكي بالمدن الكبيره تكون طرابلس او صيدا، طرابلس وصيدا المدينه القديمه محفوظ عليها تاريخيا من قبل الدوله اللبنانيه، لانه طرابلس مثلا من ايام المماليك التراث المملوكي فيها محافظ عليه، خلص معتبر هيدا بكل الاساس بالقانون، قانون التراث محافظ عليه. وعندها مجال تكبر طرابلس، يعني ضموا الفرز اول شيء لجهه المعرض الجنوبي وبعدين الشمال لجهه البور، يعني المدينه قادره تتوسع على حساب بساتين، بس قادره تتوسع. ببيروت لا، ما بقى فيها المجال. وصيدا زيت شيء فيها تتوسع، بس بيروت محصوره. استاذ جابر، استاذ داغر، شكرا، ونرجع بنشوفكم على ذاكره لبنان. يعطيكم العافيه. يعطيكم العافيه.